واعلموا أن يومكم هذا يوم عيد وسرور عظم الله قدره وشرفه وأعلى في الأنام ذكره وشرفه واعلموا أن يومكم هذا يوم خروج الأمة من شهر كريم إلى يوم عيد وسعيد الله.
ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا كثيرا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.